السلام عليكم أصدقائي. اليوم سأقدم لكم ما معنى le BAEL. بالنسبة للمهندسين le BAEL, la lettre B signifie le béton, الإسمنت، و A signifie l'acier هو الحديد، وعادة le EL signifie l'état limite. l'état limite كاين l'état limite ultime et l'état limite de service، ومن هنا غندرسو كل حاجة المعنى ديالها وكل حاجة المعنى ديالها. Pour le béton est constitué au moins de 4 composants. عندنا les granulats, plus le ciment, plus l'eau, plus l'air, plus les adjuvants. Pour les granulats se composent de sable, plus les graviers, donc le sable et le gravier. Plus le ciment. Comme le ciment, il y a plusieurs types dans le marché. أغلبية اللي كنستعملوهم بالنسبة لي باتيمون كنستعملو le CPG 45 et le CPG 35. وكاين le CPG 55 le CPA 55 كتستعملو في d'autres. وعاد عندنا l'eau plus l'eau كنستعملو l'eau de gâchage، خاص يكون ان لو نقي ماشي بوليي. وعندنا بلوس ليغ راه ضروري خاص يكون ليغ لان كدير ان دوزاج في ليغ في الهواء. دونك بلوس لي زادجيفون. لي زادجيفون سون دي كومبوزون ما كاين اللي كيستعملوهم كاين اللي ما كيستعملوهمش. لي زادجيفون كنستعملوهم بور اميليوري لي كاركتيرستيك et les propriétés de béton. فهاد لابارتي غنهضروا على الكاركتيرستيك ميكانيك ديال البيتون. حيت البيتون كنعرفوا انه كيتميز بلا ريزيستونس على كومبريسيون 28 جور، وعندنا لا ريزيستونس على تراكسيون، واخا كنعتبروها في الكالكول تقريبا كنعتبروها نول تقريبا اون ليتا ليميت ultime، لانه في ملي كنبغيو نكالكول البيتون ارمي راه كان ضروري كناخدو ان البيتون كيخدم غير في لا كومبريسيون. اذا كنعتبروا ان البيتون ريزيست ميو على كومبريسيون اذا الا جينا ندرسوا هذا لو دياغرام دو كونترانت بالنسبه لا ديفورماسيون ديال البيتون اف سي 28 جور هنا. دونك ان البيتون فهاد لا بارتي فهاد المجال دو بار ميل كيخدم ان البيتون كيخدم اونتر 2 بار ميل et 3,5 par 1000. إذا ديباسينا 3,5 par 1000 عرف أن غيكون عندنا une ruine de la structure أي انهيار المبنى. دونك خاصنا أن لا كونترانت ديال البيتون ما ديباسيش 3, أن ديفورماسيون ديال البيتون ديفورماسيون مخصهاش ديباسينا 3,5 par 1000. إذا كنعرفوا ان اف سي 28 في الباتيمون اغلبيه في الباتيمون كيخدموا في 25 ميجا باسكال، ولكن كاين اللي كيخدموا ب 30. المهم اغلبيه في البيرو دو سيد كتلاحظوا كيخدموا 25 pour 25 pour les aciers acier عندنا 3 تيب اللي كنلاحظوهم. عندنا اسي او اديرون او اديرون، هو بزاف اللي كيتستعمل كيستعمل بزاف. اش ا كيتستعمل دون دي كادر لونجيتودينال. وعندنا عاوتاني هذا كيتسمى غوند ليس كيتستعمل في لي كادر غوند ليس. وعندنا لي تريي سودي، لي تريي
Pour les aciers, les aciers ont le même comportement à la compression et à la traction. Le comportement de l'acier qui est la traction et la compression. إذن كما كنلاحظوا أن dans le diagramme de contrainte de déformation pour l'acier أنا كنعرفوا أن on ne doit pas dépasser 10 sur 1000 dans l'allongement et dans la raccourcissement. أي في حالة la traction allongement وفي حالة raccourcissement pour la compression. إذا أن l'acier كيخدم في كلتا الحالتين. إذا خصنا أنه ما يديباسيش 10 باغ 1000 خصناش يديباسي 10 باغ 1000. وكنعرفوا أن عاوتاني باش نبين لكم سي كوا لي كادر هما هادو. هنا لي الكادر هما هادو. وبوغ لي زاسيي لونجيتودينال حنا كندرسوا ان كادر مثلا ديال لا بودر. عندنا لي كادر هما هادو اللي وريتكم دابا وبالحمر هادو اللي بالحمر هما سون دي زارماتير لونجيتودينال. ارماتير لونجيتودينال. Les armatures longitudinales. Longitudinales sont des armatures longitudinales. إذا منكمشيو هنا بوغ الحديد ديال 6 و 8 كيتخدموا أغلبية في الكادر. يقدر يكونوا روند ليس بحال اللي وريتكم قبيله روند ليس ولا يكونوا اش ا. اغلبيه حسب البيروش غياخد اغلبيه كيخدموا باش ا ولكن حسب. وبالنسبه لونجيتودينال لي زارماتور لونجيتودينال كيكونوا من 10 حتى ل 20 في الباتيمون. لونجيتودينال لي زارماتور لونجيتودينال les armatures longitudinales كيكونوا اش ا او اديرونس كيكون او اديرونس. بالنسبه للباتيمون ما تلقاش الباتيمون الحديد ديالو ديباسينا ل 20. هادو بالنسبه كنخدموهم في ما كيتخدموش في الباتيمون. هادي غتلقاهم في لي زوفراج دار لي زوفراج دار في لي بون لي زوفراج دار لي زوفراج دار. لي بون كنخدمو لو بيتون بري كونترانت. في لي بون كنلقاو لي بري كونترانت داك سي ان اوتر كا ماشي لو بيتون ارمي. لو بيتون ارمي كنستعملو الحديد ولكن بالنسبه لو بيتون بري كونترانت هادو كنستعملو لي كابل واحد حاجه اخرى مختلفه على هذاك في هذه المرحلة أو dans cette étape في هذه المرحلة dans cette étape on étudiera l'état limite. L'état limite se compose de deux choses, l'état limite ultime et l'état limite de service. L'état limite de l'ultime correspond à la valeur maximale de la capacité portant de la structure. يعني أنه كيدرس le comportement de la structure prend en considération la capacité portante de la structure qui est l'équilibre statique de la structure, la stabilité d'elle. Pour cela, il faut vérifier la limite de l'équilibre statique. La limite de l'équilibre statique, on vérifie la limite de l'équilibre statique, on vérifie la limite des résistances des matériaux, limite de la stabilité de forme. لأن هذا الشيء يحافظ لنا على la stabilité de la structure. Dans cet état, on doit faire une étude de l'état limite ultime باش ما يكونش واحد la ruine de la structure باش نحافظوا على la stabilité de la structure. ولكن في l'étape ديال l'état limite du service, l'état limite du service il prend en considération la durabilité et le bon fonctionnement de la structure. Le bon fonctionnement في هذه المرحلة هي إذا ما درناش ليطا ليميت دو سيرفيس غتكون عندنا واحد لا موفيز اكسبلواتاسيون دو لا ستركتور
ولكن هذا ما كيعنيش انه غتنهار لا ستركتور، ولكن غيكون واحد دي فيسيوراسيون، واحد لا فليش دون لا ستركتور. لهذا علاش كندرسو لي ليميت دو سيرفيس. وهاد لي ليميت دو سيرفيس كنفيريفيو فيه لا ليميت دو لا كومبريسيون دو بيتون، لا ليميت دو ديفورماسيون، لا ليميت ديفورتور دي فيسيوراسيون. هادشي علاش كندرسوها. لكم على مشاهدة هذا الفيديو، وانتظرونا في فيديوهات في دي فيديو آخرين اللي غيفسروا لكم بزاف الأشياء على دومين ديال البناء، وأيضا دون لي دومين دو ترافو دومين ديتود. وكنتمنى لكم تدعموا بالاشتراك في هذه القناة، ومن أجل يوصلكم أي جديد في القناة. وشكرا لكم على المتابعة.